والحمد لله على النتيجه. النتيجة بالنسبة لنا حنا مرضيه، 3-0 كانت النتيجه، والاداء كنشكر اللاعبين على الاداء اللي قدموا اليوم، كنشكر le staff على الخدمة اللي كيقدموا. بقات لينا خطوة واحدة باش نتوجوا ان شاء الله باللقب. اللي عليه كنا جايين لهنا باش من تجمعنا من قبل كنا اتفقنا باش اللقب نرجعوا من المغرب، وان شاء الله كنوعدوا الجماهير ان نحاولوا نقدموا ما بالوسع ديالنا باش نحاولوا نرضيوهم ونرضيو الشعب المغربي اللي مورانا اللي كيساندنا. و نشكر هذا الجمهور اللي جا اليوم، هادشي كيبين ان الجمهور المغربي جمهور ذواق، وفين ما مشينا كنلقاو مورانا. الحمد لله بقات لنا مقابله وحده نحاولوا نريكوبيريو دغيا باش نحاولوا ناخذوا الكاس اللي جينا عليه. كلمة اخيره، شنو السر ديال هذا ال groupe؟ علاش هذه المجموعة كاسولين بحال هكا؟ هو كاين سر واحد هو المدرب. كيكون عندك اطار وطني بحال سي طارق السكتيوي كيحاول يخرج منك le maximum، والحمد لله هذا الشيء ما علينا حنا الا نتاو دغيا، خاصك vite oublier الماتش هذا باش نحاولوا نفكروا ما نبقاوش عايشين بزاف la victoire. la victoire صافي سالات، خاصنا نمشيو اليوم بركة باش نريكوبيريو، باش ان شاء الله نحاولوا نوجدوا la finale باش نديوها ان شاء الله.